دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واش راكم بروكا دخل عليكم ان شاء الله باش ما تمنيتو. اليوم ان شاء الله غندير لكم فيديو على البروغرام تاع سي بي جي او سي تي. بزاف لي سولوني شنو هو البروغرام اليوم انا جبت لكم بروغرام. الوغ نبداو بالمات. هو الاول لي ماتيماتيك بروميير بيريود غتقراو ان شاء الله في شابيتر الاول اوتي ماتيماتيك فيه ريزونمون انسامبل اي ابليكاسيون كالكول نيميريك اي الجبريك بولينوم ا كوفيسيون ريال. شابيتر ثاني سويت ريال. شابيتر ثالث فونكسيون ريال دو فاريابل ريال فيه جينيراليتي ليميت كونتينيويتي ديريفابيليتي اي كونفكسيتي. chapitre الرابع probabilité sur un univers fini espace فيها espace probabilisé fini variable aléatoire réelle. chapitre الخامس هو les statistiques. deuxième période غتقراو اول chapitre système linéaire. ثاني chapitre complément d'analyse فيه les fonctions usuelles. chapitre ثالث probabilité sur un univers fini فيه les lois usuelles finies. شابيتر الرابع انتغراسيون سور ان سيغمون. هادشي اللي كاين بالنسبه للمات. دابا غندوزو للماناجمنت. في الماناجمنت غتقراو انتروداكسيون جينيرال في الاول العام هذه فيها بريزونطاسيون دو لونتربريز انفيرونمون دو لونتربريز فيناليتي دو لونتربريز فونكسيون دو لونتربريز يعني داكشي اللي خاص باللونتربريز. شابيتر ثاني اورغانيزاسيون اي ستركتور اورغانيزاسيونيل. راه الا عقلتو الناس اللي كانوا ايكونومي في السيزيام قرينا لي ستركتور ولكن في البريبا زاد شويه زايدين دي بارتي ودي دي بارتي وصافي. المهم في شابيتر ثالث سيستم دانفورماسيون. شابيتر اللي من موراه سيستم دو برودكسيون جيستيون دي ريسورس دو فينانسمون جيستيون دي ريسورس هيومان. هادشي اللي كاين في الماناجمنت. الوغ دابا ندوزو للترادكسيون. traduction عندنا اول شابيتر لا traduction ثاني لا موندياليزاسيون ثالث لا كولتور ماروكان. دابا غندوزو ليكونومي غتبداو ان شاء الله بالانتروداكسيون ا ليكونومي لا برودكسيون اون ايكونومي لا ريبارتيسيون من بعد لا كونسوماسيون puis épargne et investissement et finalement chômage et emploi. هادشي اللي كاين في ليكونومي. دابا غندوزو للدروا. introduction à l'étude du droit أول chapitre. ثاني chapitre le cadre institutionnel marocain. ثالث chapitre la responsabilité juridique. رابع chapitre l'organisation judiciaire. خامس chapitre contrat et responsabilité contractuelle. سالينا مع الدغوا غندوزو الفرنسي culture générale. أول axe إن شاء الله l'héritage et la pensée gréco-latine هي la pensée romaine. axe جوج l'apport du judaïsme, christianisme et l'islam à la pensée occidentale. axe 3 la constitution des sciences exactes et des sciences de l'homme. axe 4 l'essor technologique et l'idée du progrès. axe 5 la société et l'état moderne. axe 6 les figures du moi et la question du sujet depuis la Renaissance. axe 7 les lumières et leur destin. هادشي اللي كاين فرونسي. كل اكس فيه مجموعه تاع لي فيلوزوف وداكشي. المهم دابا تشوفوا غتدخلوا ان شاء الله غتشوفوا كيف داير القرايه. لانفورماتيك صراحه قلبت على البروغرام وما لقيتوش سمحوا لي بزاف ولكن نقول لكم داكشي اللي قرينا الالغوريثم وقرينا السيلاب واحد لوجيسيال وقرينا ليكسيل في 3 تريمستر. هادشي اللي كاين. دابا غندوزو للتي كو جي اللي هي لا كونطابيليتي. لقيت هاد الورقه طابعه لينا نيت البروف ونستافدوا منها حنا في البروغرام مقاد. المهم في الموديول الاول ان شاء الله لو سيستيم دانفورماسيون كونطابل في الشابيتر الاول انتروداكسيون على كونطابيليتي جينيرال التعريف تاعها. المهم راه عارفين انتروداكسيون شكون فيها. لو بيلون كونطابل ثاني شابيتر لو كونت دي برودوي اي دي شارج ثالث شابيتر رابع لو سيستيم كونطابل كلاسيك. في الموديول الثاني لي زوبيراسيون كورونت فيها لا فاكتوراسيون لي ريغلومون لا باي هما لي شارج سالاريال. المهم دابا تعرفوا داكشي مزيان. chapitre 4 les opérations sur les titres. chapitre 5 les acquisitions et le financement des immobilisations. الموديل الثالث واخر موديول les opérations comptables de fin d'exercice. هادشي قريناه في الباك. المهم شابيتر الاول les amortissements. شابيتر الثاني les provisions. ثالث les écarts de conversion. الرابع la régularisation.
chapitre 4 la régularisation des charges et des produits. chapitre 5 la production des états de synthèse. ودابا غادي نوريكم دوك لي فيش اللي كنت مصايبه وبزاف اللي سولوني قالوا لي واش يمكن نديرهم في كاع لي ماتيير. ممكن نديرهم في كاع لي ماتيير، علاش لا. كنت انا كنديرهم حتى في لي زيكسبوزي في لي زاكتواليتي، يعني ما كاينش المشكل، عادي ديرهم في اي ماتيير بغيتي نتايا. هما لي فيش اللي كانوا عندي، شوفوا شحال هادو، راه ماشي كاملين غير داكشي اللي جبت دابا. هانتوما اول فيش هادو تاع الماناجمنت، كان عندي واحد اكسبوزي في ريكروتمون ودرتو. ثانيه تاع المات، انا كنوريكم لي ماتيير اللي درت فيهم لي فيش صراحه تقريبا كاملين. هاد الفيش تاع الفرونسي كولتور جينيرال بروغريس، شفتي غيبانوا لكم لي فيلوزوف هنايا بليس باسكال وداكشي. المهم هادو فيش تاع التي كيو جي، هادو تاع ليكونومي، وهادو تاع الدغوا. يعني الميساج اللي بغيت نوصل لكم انكم يمكن لكم ديروا لي فيش في اي ماتيير بغيتو. وان شاء الله الا بغيتو هاد لي فيش دوزوا عندي انستغرام نصورهم ليكم ونصيفطهم لكم، ما كاينش المشكل. والا دخلتوا ان شاء الله وجاكم داكشي صعيب وحلتوا في شي حاجه صيفطوا لي ميساج بريفي ونعاونكم ان شاء الله. يلا تهلاو في ريوسكم في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.